السلام عليكم. هاد الايام وليت مدمنه على المطبخ الاسيوي، وقلت غنشارك معكم واحد الطبق اللي عزيز عليا بزاف، طبق اللوكلاك. اي سميتو بحال هكا، طبق اللوكلاك هو طبق شعبي في المطبخ الكمبودي، سهل في التحضير، المكونات ديالو بسيطه. المقادير غادي تلقاوهم اسفل الفيديو، واجوا معايا نوجدوهم مجموعين.